نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير ان شاء الله. اليوم غنقترح عليكم واحد التحليه بالليمون او الحامض. غنبدا ان شاء الله معكم بالمقادير. اول حاجه غنحتاجها ان شاء الله هو واحد صفر بيضه، فقط اصفر بيضه واحد. كنحتاج الكاس ديال عصير الحامض او عصير ليمون كنضيفو، نخلط مزيان هاد المكونات، اصفر بيضه والحامض كما قلت لكم كاس ديال الحامض. كنحتاج ل5 المعالق ديال السكر الخشن. كنحتاج ايضا 3 المعالق ديال مايزينا ولا نشا الذره، 3 المعالق. وكنحرك جيدا مايزينا مع السكر. كنضيف 200 ملي ديال الحليب بارد، يعني مقدار 2 كيسان ديال العنبه. وكنخلط مزيان وغنشعل عليهم البوطه غير بشويه، يعني على نار مهيله، تجي بحال شي مفجر. المهم على نار هادئه. وفي هذا الاثناء كنستمر في التحراك حتى يولي الخليط ديالي ثقيل. ما توقفوش التحراك باش ما يتحرق لكمش الخليط. شفتوا كنستمر في الخليط حتى تيتقال. من بعد كنضيف ليه معلقه كبيره ديال الزبده، ونخلط. كنجيب كؤوس التقديم ديالي، درت كميه قليله، نتوما على حساب الافراد. غنخليهم هكذا على برا حتى يبردوا شويه. من بعد غنغطيهم بالسلوفان وندخلهم للثلاجه، وغنخليهم المده اللي تقريبا 4 سوايع ونخرجهم ان شاء الله. رجعت لكم البنات من بعد ما خليتها انا 5 سوايع في الثلاجه. كما كتشوفوا هذه هي التحليه ديالي، حطيتها في طبق التقديم وقدمتها بطريقه بسيطه، طريقه التزيين كما تنقول ديما تترجع لكم. وشكرا لكم بزاف على المتابعه.